راه كاين شي عيرات حتى كيشرفوا عاد كيحماقوا، كيخرج لهم المخ. ما غنشدش انا بنتي غتناسب مع شي ناس ونتناسب حتى انا معاهم، ولو يكون خرج ليا فريخ. كاين الرجال في المغرب الا لوسك، خص الاحترام والتقدير. ما درتي لها حتى شي حاجة بنتي خايبه. السلام عليكم. عليكم السلام خالتي الدريسية. مسميه راسك الحنينه؟ سميتي سارة. مرحبا ساره. شكرا حبيبة، شكرا بزاف porque me has subido. صراحة بغيت نعاود لك القصة، bueno، غادي ندير لك ال resumen حيت بغيت tu opinión. وشفت شحال من مرة كتهضري على relación ما بين padres و hijo. Sí. ما عرفتش كيفاش نتصرف مع الأم ديالي. شحال يعني عندك من عام؟ Siempre عندي واحد تأنيب الضمير. شحال عندك من وعندي عام؟ بحال عندي 27. 27 عام. Sí. مزوجه ولا مازال؟ لا، تزوجت دابا hace 2 años. Y bueno، انا باش نقول لك شوية هكا la historia ديالي، انا بابا español، ماما مغربية و perdón، es que estoy muy nerviosa. Non, cariño، tranquila، hablas tranquila. Y bueno، mis padres se divorciaron شحال هادي y yo he vivido con mi madre en España. علاش قلتي en España؟ ياك باك صبليوني؟ علاش قلتي en España؟ ياك باك عايش في اسبانيا اصلا؟ Sí، زعما غير مع قلت لك ماما مغربية، زعما عشنا هنا في اسبانيا. يعني ماشي normal. زعما راه هي باك صبليوني، اذا راه في اسبانيا باينه. Sí. Entonces المهم عشت مع ماما، بابا ما عرفت عليه والو حتى ولات عندي 19 años عاد يعني شفتو كيفاش داير، حيت كان مريض و كان راجل كبير. هي راجل كبير بزاف. لقيناه كي عنده cancer وصافي، بقينا مقابلينو انا وماما حتى النهار اللي مات. علاش قابلات امك؟ باش تورث؟ قابلاتو حيت هي اللي كانت كتصرف في الفلوس ديالو. يعني كانت هي وياه غير separada ماشي divorciada؟ لا، هي divorciada، ولكن مع حنايا مشينا قلبنا عليه وهادي وهو ما عنده حتى حد هنايا. صافي، يعني ولات كتقول ليه يعني عطيني la tarjeta ديالك وهادي نمشي نتقدى ليك، ندير لك هادي، ندير لك الماكلة وهادي. ولكن يعني انا صراحة ما كنتش كنعرف هي شنو كانت كدير بالفلوس، فهمتي؟ كنشوفها يعني كتشري ليه مثلا الحوايج وهادي، ولكن كنعرف بلي راها بداك الفلوس كدير شي حوايج اخرين ليها هي. Eres la hija única؟ اه، hija única. انت البنت الوحيدة عنده؟ عنده، sí. هو ما رجع يتزوج ما والو حيت كان مريض بواحد المرض de esquizofrenia. فهمتك. Sí. المهم انا عشت مع ماما، ومني ولات عندي 9 سنين pues تزوجات بواحد الراجل جزائري، هو اللي رباني، ويعني hoy en día كنقول ليه بابا يعني كنحس به. الجزائري كتعيطي له بابا؟ Sí. Y bueno، المهم ماما كانت واحد الانسانة muy muy dura conmigo، ما عرفتش علاش، يعني من حيث انا صغيرة كانت واحد الانسانة بغاتني كلشي نديرو perfecto، وإلا ما درت شي حاجة pues كانت الصراحة كانت كتضربني. ولدات معاه؟ ولدات مع الجزائري؟ ولدات معاه، ولكن دابا ماما المشكل اللي كان عندها كانت كتحمل وكانوا كيطيحوا ليها. Non، واش ولدات معاه واش لا؟ Sí، دابا عندي واحد ال hermano عنده 12 años. 12. عندك اخ، عندك خوك من الجزائري من امك عنده 12 عام؟ اه. ايه. عنده 12 عام. ومن بعد ولدات واحد اختي شي 7 سنين دابا، ولكن ماتت، يعني عاشت غير شهر وماتت، الله يرحمها. الله يرحمها ويوسع عليها. إيه، المهم دابا انا المشكل اللي عندي هو انه غادي بحال غادي نقول لك غير اخر مشكل اللي وقع بيني وبين ماما، حيت بحال l'adolescencia ديالي وداك الشيء دازت صعيبة بزاف. ماما واحد الانسانة بحال صارمة صارمه، بحال غير كتخرجي شوية من الخط صافي. وانا كنت من داك النوع اللي بحال كندير لها الخاطر بزاف، يعني ما كنت كنخرج، ما كان عندي صحابات، ما كنتش يعني المدرسة حدا الدار a 2 minutos، ما كانش عندي libertad وما كانش عندي expresión، يعني ما كنتش قادرة عندي نقول شنو بغيت ولا شنو كنفكر ولا، فهمتي؟ غير اللي قالتو ماما هو اللي كاين، ya está. ولكن كنتي صعيبة في فترة المراهقه، كنتي كتوقع conflictos. sí، كيوقعوا بزاف ديال conflictos، وانا الصراحة ما نكذبش كنت من داك النوع اللي كل ما هي كانت كتزير عليا انا بحال كنحاول نقلب شي طريق باش نتنفس، فهمتي؟ يعني بحال مثلا كنكذب عليها، كنقول لها راه ما درتش هادي، لا راه ما مشيتش لهاد البلاصه، لا، ومن بعد هي كتلقاني كذبت، والمهم راكي عارفه كاينوض الصداع. pero الحمد لله عمرني ما درت زعما شي حاجة اللي خايبه، siempre eran tonterías. Entonces دابا شي 5 سنين هادي مشينا انا وماما للمغرب وخويا، وبابا كان بقى هنايا خدام. باباك هو الجزائري؟ بابا هو الجزائري، انا كنقول ليه بابا، هو الجزائري. هو بقى هنا خدام حيت ما عطاوش ال vacances، وحنا مشينا، وهما بيناتهم يعني العلاقة كانت شوية ما مزيانش، يعني كان عندهم conflictos، ولكن مهم يعني كنا عايشين normal. هذاك الصيف فاش مشينا للمغرب، انايا في واحد العرس bueno، شفت واحد الدري من العائله، وانا ماشي من عائلتي، من عائلة مرت خالي، يعني كنا صحاب مني كنا صغار، كنا amigos، وشحال هادي ما شفتوش وشفتو في داك العرس. المهم بقينا كنهضروا y tal y tal et bueno كنقول الراجل اللي كيقول شفتها في واحد العرس، قالت لك شفتو في واحد العرس، قوستي عليه. Normalement كنقولوا الراجل اللي شاف شي وحده في واحد العرس، قالت لك شفتو في واحد العرس. Sí، كي شفتو حيت حنا كنا amigos فاش كنا صغار وما بقيتش شفتو حتى كبرنا. Entonces bueno، مني شفتو يعني هضرت معاه، قلت لي يعني qué tal، no sé qué tal، يعني كتفكري شوية الطفولة وداكشي. ومن هادوك الايامات بحال راكي عارفه، حيت حنا مشينا للعروبيه ديال جداتي، وراكي عارفه في العرس ديال العروبية كيبقاو شحال من نهار، يعني هذاك العرس كيطول، وحنا بقينا عندهم بايتين y todo. Entonces انا هضرت مع ماما، قلت لها oye mamá، راه هاد الدري، يعني هي déjà كتعرفو، هاد الدري راه بحال no sé، بحال me siento bien con él y ما كرهتش tener una relación con él seria، واش انتي تقبلي؟ يعني باش ما نكونش انا مخبيه كنهضر معاه ولا شي قلتي لها حاجه. ماما عجبني هاد الدري، ما كرهتش نتزوج به. Sí. خطبتيه؟ انا هادشي قلت لها غير بيني وبينها، ولكن هو كان غادي يجي عند ماما يقول لها هادشي. يعني فاش انا قلت ليه بلي راني قابله، هو جا عندها وقال لها خالتي كذا كذا كذا، قالت ليه انا ما عندي حتى شي مشكل، انا قابله، خاصك غير تكون راجل وهادي وهادي. حاتم، حاتم، راه كتقلب على ال bloc، راه غنبلوكيك، راه غنبلوكيك، كملي. ايوا هي هذيك. المهم قالت لنا ماشي مشكل. فات واحد اليامات وانا بديت كنشوف ماما كتصرف بواحد الطريقة rara. دابا هاد الدري عنده خوه فايتو غير بعامين، هو كانت عنده ديك الساعة 22 وخوه عنده شي 24 بحال هكا. Entonces mi madre بانت ليا بحال كتهضر مع خوه بزاف، كتجمع مع خوه بزاف، كيجلسوا بزاف juntos. انا في الاول كنقول bueno، no sé، يمكن غير انا كنتخيل، pero مع دازو los días et ولات كتقول يا ماما انا غادا مع فلان، غادي نمشيو نتقداو، انا غادا مع هذا، وانا كنقول qué raro، qué raro. مدبره هي وبنتها. عرفتك غادي تضحكي. مدبره هي وبنتها، ما مزاقلاش، والجزائري بقى في اسبانيا. سي الجزائري. المهم هي بدات كتناقش معاه في التليفون، بحال كتجبد معاه الصداع، وهو ملي شافها بلي بحال تغيرات شويه، ما بقاتش كتهضر معاه في التليفون، قال لها راه غادي نشد الطيارة ونجي عندكم، صافي غادي نشد ال vacances ديالي ونجي. هي قالت لي لا ما تجيش، صافي ما تجيش. قالت لي نتايا ما بغيتيش تبدل وانت هادي وانت هادي. قالت لي عرفتي شنو اللي بيني وبينك؟ وبعدا خليها تكون مرت لوسك، تكون ظريفة معاك. ما نجحتش معاك كأم، تكون مرت لوسك حسن، ما ربما تكون ظريفة معاك مرت لوسك. كملي. ايوا، وقالت لي في التليفون، قالت لي اللي بيني وبينك سالا، قالت لي مني نرجع ما نلقاكش في الدار. انا راه كنضحك ولكن غير حيت انت كتضحكيني. ما عقلتش عليه. لا، قالت لي مني نجي ما نلقاكش في الدار. دابا المشكلة بابا هاد الهضرة ما خداهاش en serio، حيت هما شحال مرة كيتناقشوا وكتقول ليه خرج no sé qué وهادي، وهو كيخرج. ده هو صحابو بحال ديما. يعني هو كيقول صافي راه هي صافي راه بحال ديما غادي تقول لي هادشي وغترجع وعادي. هي فاش دازو هادوك الايامات وقلت لك كنشوفها مع هاد السيد كدير هاد التصرفات، انا قلت هادشي ماشي normal. المهم شوية وهي تجي عندي واحد النهار، حنا كنا باقيين تما، وهي تقول لي راه فلان قال لي كنعجبو وهادي. ناري تجيك المراهقة انت وامك، وانت صالحتي بغات تصارحك، جات معاكم العروبية ضربكم الريح. ناري على غدايدي تجي، ناري على غدايدي. اجي بنتي نعاود لك، رانا كنعجبوك، كيما عاودتي ليها على الاخر حتى هي جات تفقصك، قالت واقيلا فقصاتني بنتي، والله ما نخرجوا لها direct كاملين. دابا هي فاش قالت لي هذيك الهضرة، دابا انا ما كنمشيش، ما فهمتش. دابا انا كنجلس وكنقول علاش ديك الساعة ما نوضتش وغوتت عليها وهادي. انا تصرفت بحال جاني واحد ال choc، بحال بقيت كنقول لها así، بحال كنقول لا راه ملي غنرجعوا لاسبانيا صافي راه حياتنا غترجع كما كانت، فهمتي؟ قلتي واقيلا، قلتي راه غير هاد الفترة ديال ال vacances بحال خرجنا عقلنا شوية. وشحال من وحده كطرى ليها كتعشق شي واحد في المغرب، عاد كتقطع البحر كتقول لامها لا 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 ماما عيط لهم يحيدوا ديك الخطوبة، بحال عاد كضربهم الشمع. والله الا انا كنعرف بزاف ديال البنات وعدوا الدراري في المغرب عافت شهر 8 علقوا هذاك ايمن السرحاني تجيني من الكاسكيط، داروا الخطوبة، هبطوا لفرنسا قالت لها ماما قولي لهم ما بقيناش مكملين. Sí sí. المهم انا قلت هكا، قلت راه غادي تطلع صافي غادي تنسى الموضوع، بس no no. رجعنا لاسبانيا. انا صراحة بقيت كنهضر مع هاد السيد اللي bueno غنقول لك hoy en día es mi marido، vale، يعني تزوجت به. واش دارت امك؟ عاودي لنا الحريره ديال الشارفه. Sí الحريره ديال ماما. المهم ماما، المهم عائلتي، جداتي وجدي اللي ساكنين تما، مني عرفوا. تقدري تخيلي شنو طرا. عرفتي ناضت واحد الحالة، بداو كيعايروا فيها، كيقولوا لها اش هاد الشوهه انتي وبنتك، اش دايرين لينا الشوهه في الدوار، باغيين تشوهونا، بغيتو تطيحوا لينا راسنا. وانتم مشيتوا للدوار ما بقيتوش تشعروا انت امك؟ انا ما درت والو، انا الصراحة يعني انا باقا صغيره، يعني ما كنت كنتخيل غير داكشي كامل والله. المهم جداتي حاولت مع ماما بزاف، ولكن ماما من داك النوع ديال انا الا بغيت الحاجة غنديرها وخيطها اللي طرا. هذه ماماك؟ هذه ماما. صافي جداتي ولات كتصوني ليا انا، كتقول لي شوفي خاصك تنازلي، انت خاصك تنازلي، خاصك تخلي داك السيد وخليها هي دير اللي بغات، انت المهم خاصك تخلي هذاك السيد. ماما عاوتاني ولات كتصوني الوالدين ديال راجلي، كتقول لهم حيت هما ما قبلوش بماما، قالوا لا لا ما يمكنش، واش نتيا واش بنتك عندها نفس السن ديال ولدنا وانت باغا تزوجي به، راه ما يمكنش، راه هادشي ما كاينش. المهم انت قبلوا هادو راه ما طماعينش، امك انت قبلوا لك امك رفضوا ليها. صافي ماما ولات كتصوني ليهم الوالدين ديال راجلي، وكتصوني لراجلي كتقول لهم الا ما قبلتوش بيا ما تحلموش ببنتي. هادشي انا عارفه بلي دابا كيبان بحال شي فيلم، ولكن هادشي والله تا بصح. كدير لهم chantage، يديونا جملة يخليونا جمله. عرفتي ولات كتصوني لراجلي، راجلي في الخدمة يبقى يصوني لي التليفون كل نهار، يقول لي راه ما تحلمش ببنتي ساره، ما غاديش ديها الا انا ما قبلونيش، راه غندير وغنفعل وغندير وغندير. وراجلي يصوني لي انا كيقول لي ساره شنو غندير، راه امك ها هي شنو دارت ليا، جراو عليه من الخدمة الاولى، جراو عليه من الخدمة الثانية، والله كيبقاوش مع كيبقى شاد التليفون وهي كتبقى تصوني ليه. صافي كيقولوا ليها فلان صافي، يعني هذا هو النهار الاخر ديالك هنا. ايوا المهم هو مشى عند والديه وبغى يقنعهم، قال لهم عافاكم لما قبلوا بها، راه الا ما قبلتوش بها راه ما غاديش تعطيني بنتها، راه هادي. راجلك مشى كيرغب والديه، قالوا له عافاك قبلوا بها باش تعطيني بنتها. ويلي. والله العظيم. ودابا راجلي اختو مجوجه بخالي، هادشي علاش قلت لك بلي انا كنت كنعرفهم، حيت déjà مرت خالي يعني هي قريبه ليا من شحال هادي، وكنا كنمشيو عند عائلتها، ويعني انا كنت كنشوفو مني هو كان صغير. المهم دابا هي هاد مرت خالي حتى هي ولات كتهددها، كتقول لها انتي وولادك غنجمعكم وغنرجعك العروبية منين جابوك. بلاتي عافاك ما فهمتش. المهم ما ندخلش انا في شي حوايج. قالت له هادي حسرة مزوجه بالجزايري. علاش زعما طولتي جزايري؟ ما فهمتش. جزايري راجل بحالو بحال جميع الناس. ما فهمتش شنو قصدات بها، خفت نزرب ونجاوب ونزرب. يعني كملي. ولكن راه بابا ما هادشي ما فخباروش، يعني هو ما عارفش كاع هادشي، هو كيصحاب له حنا مشينا عادي، مشينا vacances y ya está. المهم حقا ونسيت، فاش جينا لاسبانيا اليومين الاولى فاش جينا قالت لبابا خاصك تخرج من الدار، وهو ما فهم والو، فهمتي؟ واخا جات من المغرب قررت باش السيد يخرج من الدار. واش كان شي سيد شارف حتى هو بحال داك الصبليوني اللي هو باك الجزائر؟ لا لا، هو فايتها غير بعامين، هو بجوجهم كانوا تقريبا casi los mismos años. يعني جرات عليه بصح. جرات عليه بصح، حيت هاد خو راجلي قال لها الا انت بغيتي ديري معايا علاقة ديال بصح ما يمكنش يكون معاك واحد الراجل في الدار. يعني مشات جرات على الجزائري. Si جرات عليه. هو الليلة الاولى بات في الطوموبيل، ومن بعد لقى واحد صاحبو قال ليه الا بغيتي تجي معايا لفرنسا راه كاينه الخدمه، ومن تما مشى، ما بقيتش شفتو حتى رجع يشوفنا انا وخويا. وولد معاها ولد. اه si. هادشي كله اللي دارت امك، وفي الاخر غيجي لوسك وغيلعبها على الصبع الصغيور وغيسمح فيها ويمشي مع وحده اخرى. Ya. Pero es que la historia ما حبستش تما. شنو؟ حنا رجعنا هبطنا للمغرب من ورا هادشي كامل، من ورا هاد التهديدات وكلشي. المهم انا عائلة ماما مرمداتني، علاش انا ما نخليش راجلي؟ مرمدوني. كيفاش؟ حاولوا كيفاش علاش انا ما نخليش راجلي؟ ما فهمتش شنو تخليه. قالوا لي خاصك تخلي هذيك العلاقه، انت خاصك تحبسيها، وحده فيكم خاصها تحبس. لا، قالوا لي ولكن انت مني علاش ماما تحبسي؟ ما انت بغاتش. انت بغيتي تزوجي على طاعة الله ورسول الله، عجبك الدري، جات مع كاين اللي باقا دريه صغيرة باغا تدخل القفص الذهبي، ولكن امك شوفي لو كانت مطلقه حدث ولا حرج، من حقها تزعط، ولكن السيدة مجوجه دارت علاقة فوق علاقه، يعني مع احتراماتي لامك ما كنعرفهاش، يعني ما كدارش اللي فهمتك. si انا المشكلة تاع انا الصراحة دابا كان شحال من مرة كنجلس مع راسي. كلشي كيقول لك شحال في عمر ماما؟ عندها دابا 52. يعني مراة مقردحه. انا صحابني ماماك عندها 36 ولا عندها 40، ايوا راه 52 الحبيبة راه مقردحه. Si عندها 52، si. وهو شحال عنده لوسك؟ لوسي عنده دابا شي 29 بحال هكا. Ay, Dios mío. Es que me río por no llorar. واش 29 اللي واخدك ولا راه هضرت لك على لوسك ماشي راجلك؟ لا، لوسي، راجلي عنده 27. ها هي النتيجات ديال وحده تزوجات بالقاوري في الاول فايتها بشي 40 عام، بقات فيها عقده ديال الصغر، بغات ترجع العمر ديالها، وقيلا خدات باباك ملي كانت عندها 29 عام، بغات تعاود الماضي. Si. ويلي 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 على 29. عنده 29. والمهم يعني هددات عائلته كاملة، في الآخر يا قال قبلو هبطنا للمغرب. راجلي قال لي سارة راه هاد النهار غادي نجي نخطبك، يعني ديك النهار. شتي، سمعوا سمعوا سمعوا، شتي اقسم بالله ولو تكون عندها 70 عام 66 عام والراجل عنده 40 يتحمل المسؤولية لان راجل كبير. ولكن 29 عام باقي في ريعان، رعيان ولا ريعان؟ انا تنسات لي المغربية العربيه، تقولي تزاديت هنا، رعيان ولا ريعان؟ بلا ما تصلحوها ليا بلاتي تقاو عليا هنايا في اليوتيوب، ريعان رعيان ريعان. الدري باقي في ريعان الشباب ديالو، شي يكون عنده غير 40 عام اقسم بالله واخا تكون عنده 64 عام ما نضحكش، لان غيكون مدوز. 29 عام باقي ما مدوش، يلا حل عينو في العروبيه، يلا شاف شقاقي، يلا الدري بلاتي بلاتي. تبانش فيه. بلاتي، يلا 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 حل عينو في العروبيه، شايف غير شقائق النعمان والاقحوان، ما بيناش فيه 29. لا، ما بيناش فيه 29 حيت خرج يخدم وهو صغير بزاف. لا. يعني ماشي، لا لا لا، ماشي خرج يخدم صغير، واحد ما محققش. Físicamente كيبان como 35 بحال هكا. كيبان كبير، ايوا صافي ما محققش، واحد. ولكن واخا هكا كيبان صغير عليها، فهمتي؟ يعني باينه. ايه. المهم راجلي قال لي راه قالت لك وحده شارب الرايب البلدي. قالت لك شرب الرايب البلدي. كملي. المهم هي هذيك قلت لك، قال لي كي غادي نجي نخطبك وهادي وصافي. هي هذيك قلت ليه vale. شوية ويصوني ليا راجلي، قال لي راه خويا لقيتو تا هو كيتقدى، وراه قال لي راه تا هو غادي يمشي يخطب ماماك في نفس النهار. دابا السؤال شنو هو؟ منين غيخطبوكم؟ عند من؟ الجزائر يهرب، منين غيخطبوكم؟ انا جاتني السيدة هرب ليا، السيدة ما عندها مع بنتها. وانا تصدمت بحال كنقول كيفاش، ما فهمتش. المهم هو الصراحة فرحات ماماك هرب ليها. وحنا اش درنا حنا بالعقل؟ الدريات كاين شي امهات والله العظيم الا هرب ليهم وغاديين وما على بالهمش بالعالم، والله العظيم الا هرب ليها. كملي. ايوا هي هذيك قلت ليه لا راه ما يمكنش راه هذه. قال لي لا راه، قال لي انا كنشوف خويا كيتقدس، حاب ليا زعما تا هو فرحان بيا كيشري شوية. قال لي زعما راه خاصنا نعيطوا لعمي ومرت عمي. قال لي لا. قالت لك وحده ماماك تسطات وتهنات. si والله مسكينه. قالت لك والله الا مسكينه ماما. كملي. قالت لك وحده شر البلية ما يضحك. كملي. صافي قال لي لا ما غاديش نعيطوا لعمامنا. قال لي علاش؟ قال لي لا انا بغيت نمشي غير انا وياك والوالدة والوالد وصافي. يعني بحال خراج لي، بحال ما راضيش انه العائلة ديالو يشوفوه زعما راه كاين مع ماما، بحال باغي داكشي يبقى privado. ايوا ناض راجلي وخو بحال بداو كيتضاربوا، ناض الصداع بيناتهم. قال لي كيفاش نتايا غادي تخطب وانا غادي نخطب؟ وامك والله ما نثق فيها، غيدي عمامو تلصقت شي عمو. وراه هو عارفه مفروحه لوسك، قال غنمشي نجيب عمامي تلصق ليا في شي عمي، والله ما نبقاو انا وخويا وعيالاتنا. صافي هذيك جاو بجوجهم، وجات دوستي وراجلها جاو عندنا للدار ديال جداتي. ايوا كانت خالتي ومهم عائلة كلها، كنا دايرين العشاء، جلسنا بحال هكا كيهضروا شوية ما عرفتش كيفاش كيقولوا انا رامي، ال marido ديال دوستي، ال marido ديال دوستي. شيخك. Vale. Pues شيخي قال لجدي وجداتي، قال لهم رحنا جايين طالبين بنتكم فلانه لولدنا فلان. كيهضر على ماما وخو راجلي. يعني هضر عليهم هما الاولين. قال لي جدي حنا قابلين وهادي وهادي وهادي. صافي هما يجمعوا النوضه، بغاو ينوضوا، وهي تقول لهم خالتي، ولكن ما فهمتش. والدراري الصغار عرفتي داك النهار شحال بكيت بزاف والله. جاو قراو الفاتحة لما وزادو، قالت لك خلاوني انا والصغير حقروكم. حقروكم. امك قرات الفاتحة مع لوسك عندها 29 عام، هي عندها 52 عام وزادوا خلاوك انت والصغيور. Si المهم قال لهم حكا الدراري الصغار حتى هما كذا كذا، ولكن صافي داكشي ما جاش كيف ما. عرفتي شنو قالت لك وحده؟ قالت لك وحده سبقوا ام ولاد العقل. والدريات غيطير ليا الراس من هنا، غيطير ليا. قالت لي وحده سبقوا ولاد العقل. عرفتي شنو داروا؟ سبقوا هذيك كتهددهم. سبقوا اللي كتهددهم. الدريات غيطرطق ليا راسي بالضحك. والناس اللي كيقولوا علاش الناس كيبغيو خالتو الدري، راه غير حيت غير كنضحكوا. راه والله ما كيهموني شي ارقام اللي كيهموكم نتوما. كتقولوا علاش خالتو دريسي عندها الارقام؟ انا راه كنبغي غنضحك، اقسم بالله. الدريات دخلنا عليكم بالله، ولادي حرام عليا. لعبت دابا، لعبت اليوم، لعبت البارح، ما لعباش، ما ربح حتى اورو. ها باغا نقشب ونضحك، وبنادم على هاد الضحك داير على الكوكا. كملي لي كملي. ايوا المهم هي هذيك دازت هذيك الخطبة المنحوسه، رجعنا عاوتاني لاسبانيا. صافي انا بحال طلع ليا الدم، قلت صافي انا غادي نبدا في داكشي ديال الوراق باش نقدر نجيبو، باش ما نبقاوش عاوتاني مطولين. عيطات لراجلي قالت له لا حبسو تما تندير انا وخوه داكشي، عاد بداو نتوما. قالت لك تنطلع راجلي، عاد طلعي راجلك. قالت لي تنبدا انا في داكشي عاد طلعي هو. خافتي يقولوا بنتها قابزه عليها طلعت ولدنا بكري، بغات تطلع هي الاولى. كملي. صافي هي هذيك. بقينا صابرين، داز عام هي ما دارت والو. بديت انا في الوراق، يعني قلت لها صافي انا غادي نبدا في الوراق. ناري زربتي عليها في الوراق وغتجيبي راجلك راجلك هو الاول. Si المهم هي في الاول ما عجبهاش الحال. بدات كتعيط للعائلة ديالي، كانت بحال بغات تخيب الصورة ديالي مع عائلتي كاملة باش ما لقات حتى شي واحد حدايا. داكشي اللي طرا، يعني كلشي ولا ضدي، ولاو كيقولوا لي ماما ما كديريش بحسابها وهي اللي جابتك لهاد الدنيا. ولكن شنو درتي؟ سمحي لي يلي، سمحي لي، شنو درتي خايب نتيا؟ تزوجتي على طاعة الله ورسول الله. Si شنو درتي؟ الواحد الصراحة اللي لقيت في جنبي هو اللي هو بابا اللي في فرنسا، قال لي الا انت بغيتي تزوجي بهاد السيد وهادي وهادي pues. المهم بابا صراحة فاش عرف هاد الشيء، حيت هو عرف هاد الشيء، حيت جداتي صونات ليه وقالت لي شوف شنو دايرة مرتك، واش دارت واش دارت واش دارت، وهو بحال ما قدرش يتيق، ولا كيصوني ليا انا وماما كتهددني وكتقول لي الا قلتي وقلتي، وانا كنكذب في بلاصتها، كنقول ليه لا هادشي اللي قالت لك جداتي ما كاينش. طلعتي انت راجلك؟ طلعته. شنو دارت هي مع راجلها؟ ضربات معاه الكاغيط لوسك؟ لا ما ضرباتش معاه الكاغيط، هما اصلا العلاقة ديالهم كيفاش دايرة، ديما كيدابزو. ماما فاش كتمشي للمغرب كتضارب مع دوستي، ديما المشاكل. واحد النهار هدداتها قالت لها هذاك ولدك اللي فرحانة به اللي طلع لاسبانيا غنرجعو لك. ناري، ها باش شوفي، ها باش التقار مزيان. انت تناسبتي مع هاد الناس، امك تحترمهم وتبعد، تمشي لاتساع اختي مع ولد الجيران، مع واحد اخر الا. Y bueno, زعما باش نقول لك ال resumen، hoy en día راني شحال دابا ما هضرت مع شي 2 meses. عام un año، عام. No, hace 2 meses que ما اه dos هضرتش معاها. اه dos، صحابني قلتي 12 meses. No, hace 2 meses صراحة ما كنهضر معاها، ما كتهضر معايا. هي ولات واحد الإنسانة، فاش كنت كنمشي عندها للدار كتجبد ليا غير المشاكل، ولا كتبقى تقول لي راجلك فاعل، راجلك تارك، دابا تشوفي شنو غيدير ليك، غيضحك عليك، غيخليك، هادي. ولا كتردني انا como que soy mala hija، كتقول لي زعما como que نتيا بحال سمحت فيها. وانا ديما عندي هاد التأنيب الضمير، كنقول واش انا درت شي حاجه غلط، واش انا soy mala hija. سمعي سمعي بنتي، سمعي بنتي، سمعي بنتي، ما درتي حتى شي حاجه غلط. تزوجتي على طاعه الله ورسول الله. امك اللي الغلط راكبها من راسها حتى لساسها. انا ما غنقدرش نمشي للمغرب انا وبنتي، وبنتي غتزوج بشي واحد ونلصق انا في خوه عنده 29 عام وندير الحماق لبنتي. راه عندنا المخ، شتي المخ راه ماشي محطوط فوق الراس باش يتقل علينا، راه كاين واحد السائل كيلعب فيه المخ، عليها ما كنحسوش به ولكن كنخمو به. ما غنشدش انا بنتي تزعطات مسكينه في واحد الدري ونوض انايا نتزعط خوه ونحرم على بنتي وندير بنتي مسخوطه. راه كاين شي عيرات حتى يشرفوا عاد كيحماقوا، كيخرج لهم المخ. ما درتي حتى شي حاجه خايبه. احترمي الراجل ديالك بنتي وقدريه، وولدي وليداتك تحت منك. امك راه هرب ليها المخ. اولا الاحترام. ما غنشدش انا بنتي غتناسب مع شي ناس ونتناسب حتى انا معاهم، ولو يكون خرج ليا الفريخ. وكانت مرت الراجل كانت مجوجه ونقولوا كاع طلقات. راه كاين الرجال في المغرب الا لوسك، خص الاحترام والتقدير. ما درتي لها حتى شي حاجه بنتي خايبه. وانا فاش بغيت ندير العرس، حيت ما نكذبش عليك، في الاول ما كانش في استطاعنا نديرو واحد العرس كيف ما حنا بغينا، وداز غير عام وبغيت ندير العرس، وقلت لها ماما راه بغيت ندير العرس وهذه، وهي تقول لي انا قررت باللي ما نبقاش نهبط للمغرب الا جيبي ما كانش عامر. وهي كانت كتضل كتهبط للمغرب وكتقول يا ساره راني محتاجه تقطعي لي الطياره باش نمشي نشوف لوسي، اللي هو لوسي. قالت لي راه تناقشت معاه وخاصني نمشي نحل واحد المواضيع. وانا كنت كنبقى مع بابا اللي قلت لك كان مريض كبير، كنبقى مقابله وكنقابل خويا وكنخدم وكنقطع لها الطياره، وكانت كتمشي كتضل سيمانه 15 يوم معاه وكترجع. الحنينه، كيفاش راجلك، كيفاش كيعاملك؟ بس كيعاملني muy bien صراحة، يعني هو عارف هاد ال historia، غير هو المشكل que دابا انا عندي problema que بحال كتجيني como problemas de ansiedad. كتجيك عذاب الضمير بحال انت مسخوطه. Sí، وهو بحال صافي عيا ما يهضر معايا، عيا ما يشرح ليا، كيقول لي راه انت ما كديري والو، راه انت ما كديري والو. انا بحال ما متقبلاش بحال. واش كاينه شي ام نرجسيه؟ امك انانيه ونرجسيه وكتبغي راسها. ما يمكنش انا بنتي تكون سعيده في حياتها ونكون انا هي السبب التعاسه ديالها. دابا هذه طلعت راجلها في عوض ما تعيش الحياه مع راجلها جالسه كتفكر ياك ما انا مسخوطه، ياك ما ماما داعيه عليا، ياك ماشي دعوه فيا، ياك ما تبعت الراجل وخليت امي. راه كاين شي عيالات خورو، كاين شي عيالات ما عندهمش المخ، كاين شي عيالات انانيات. انت في الاول خديتي قاوري اللي هو باك مات، قلتي ليا. اه. الله كان مسلم؟ كان مسلم. الله يرحمه. دابا انت هي خدات قاوري شارف في النهار الاول، فايته ب 30 عام ولا 40 عام، ما دوزاتش الحياه ديالها، جات لصقات فلوسك عنده 29 عام وهي عندها 52 عام. Sí. هذيك حياتها الشخصيه، خرج لها المخ، ولكن ماشي تبقى تقول لك لا ما تجيبيش خوه راه دابزت معاه، لا ما تزوجيش. بقاي مزوجه لي وديري وليداتك وراكي ماشي مسخوطه. راه امك اللي خرج ليها الفرخ، طار ليها الفرخ. غير انا ما عرفتش واش دابا، حيت انا بعض المرات كنطول، كنقول مثلا ما غاديش نهضر معاها، كدوز شهر ولا شهرين كنمشي عندها، كنقول venga, otra oportunidad. Parce que بحال دغيا دغيا عاوتاني كينوض شي مشكل. شوفي. كنعاود. شوفي. بحال كان شوفي. راسو. سمعي اللي سمعي، كتبقى امك، ولكن ديري في الراس ديالك بانك ما مسخوطاش وماشي ابنه عاقه، ماشي يعني امك اللي خرجت سوقها ودارت شي حوايج ما كانوش يداروا. اولا خسراتك ما بين عكوزتك، كتعيط لها كتهددها، كانت كتهدد لك راجلك، خرجاتو من جوج خدامي. دابا كتقولوا والله على ما رديتك المغرب والاسبانيا ديالها. حنا دابا غنوضوا نقولوا حنايا لا، راه خصنا نرجعوا الناس للمغرب، حنا اسبانيا ديالنا. سيري عيشي حياتك اللي وديري وليداتك، وحاولي ما امكن سولي على امك، ماشي عيب، كتبقى امك، البر بالوالدين، ولكن اللي تبقى بعيدة عليك، لان هذا ما هو هذا اللي انت ماشي مسخوطه. والراجل الا بقيتي يوميا ماما مسكينه، ياك ما انا درت شي حاجة ما عجباش، راه طلعي له في الراس. عيشي حياتك مع راجلك وديري ولادك. ها هذاك هو المشكل، كذا هو هي ما يهضر بحال بعض المرات كان بحال nos peleamos por. لا لا لا، شوفي غادي تطلعي له في راسو بالمشاكل، غيقول لك هادي صافي قهراتني. نهار اللي غيمشي غيقولوا وها هو جا وصدق ماشي ولد الناس ومشى. لا ولد الناس، وانما راه كيقول لك ماشي انت ماشي مسخوطه، صافي نساي. البر بالوالدين، السلام ماما الا محتاجه شي حاجه. اما تدخل لك في العلاقة ديالك ما بينك وبين الزوج ديالك، هذه ام انانية نرجسية كتبغي راسها. ولكن ما كتجاوبنيش في الواتساب، كنكتب لها ماما qué tal estás، ما كتجاوبنيش. بعض المرات كنمشي عندها حتى للدار. شوفي شوفي. ما كتحلش. سمعي، خلي غير الوقت. دابا انتيا هاد الساعة شوفي غير راجلك وضحكي معاه ولعبي معاه. امك عطيها واحد الفرصة باش تراجع مخها الا عندها المخ. انا ما نقدرش ندير لبنتي بحال هكا، انا بنتي ما نقدرش نحطها في هذا الموقف المحرج مع ناسها، نمشي لشي عروبيه ونعود ندور مع شي واحد ونبقى نقول لها لا غناخذ هذا انا وياك الخطوبة في نهار واحد. هذا راه سميتو الحماق هذا. انا شوهتني تا مع لوسي، كتقول لي راه انت بنتي ما كتعرفهاش مزيان، كون نعاود لك على بنتي غتصدم. ويلي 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 ويلي. Si وكتقول لعدوس المهم. سمعي يا بنتي، سمعي، اسمعي يا بنتي، اسمعي يا بنتي، نقول لك واحد الكلمه. بعدي منها، ملي ولات باغا تعاود لصاحبها اللي هو لوسك عليك، انت غتبقى تقول له في فترة المراهقة كانت كتخرج وكانت كدور وكانت كتفعل وكانت كترك، غيعاودوا راجلك عليك، غيولي يكرهك راجلك. بعدي الاتساع اللي شتي دابا، عطي الثقة. ملي غتولي المم تقول للصاحب، تقول له اللي هو لوسك انت اللي بنتها، تقول له راه دوزات عليا في المراهقة وراه كانت كتخرج وراه كانت مع واحد وراه مشات معاه ودارت معاه. هاويلي على نعاود اسرار بنتي، هاويلي على نعاود اسرار بنتي. صاحبتها، واحد صاحبتها ديما كتجلس معاها، تصادفت معاها واحد النهار في الكافيتيريا، قالت لي كي دايرة بنتي لاباس؟ قلت لها لاباس. قلت لها واش ما زعما ما جيتيش مع ماما؟ قلت لها زعما qué raro. قالت لي لا، ماماك ما بقاتش عندي علاقة معاها، راه تناقشت معاها. قلت لها علاش؟ عاودت لي وشوية وتقول لي شوفي يا بنتي، انا ما بغيتش ندير لك مشاكل مع ماماك، ولكن ها شنو كانت كتعاود لي عليك انت وراجلك، واش كانت كتقول لي، واش كانت كتقول لي، واش كتقول لي، وماما كانت كاذبة عليا، كانت كتقول لي ما كانتش كتخلص ال mínimo vital، وانا كنت كنعطيها ديما من خلص. ماماها اللي كيقولوا لك واش ماماك ولا مربياك؟ لا ماماها. No مامايا مامايا. ماماها، قوليها ماما ماشي مامايا. ماما. شوفي يا بنتي، نقول لك بعدي الاتساع وسيري ديري ولادك تحت منك. راه كيما نتوما شي مرة كتكونوا بعقلكم، راه حنا امهات وكنكونوا شوية مروبعات. بعدي الاتساع اللي سيري ديري وليداتك تحت منك وتهلاي في داك ولد الناس، راه غطلعي له في الراس بالمشاكل. وبلا ما تبقاي تقولوا له ماما تلاقيت صاحبتها وقالت لي، ولا بلا ما تبقاي اتعمري له الراس غيهرب. Sí راه hasta se han peleado، ماما كانت غادي تضرب راجلي واحد النهار. عليها كنقول لك بعدي الاتساع. وكل ما شتي انا ojalá تسوالات بالعروبيه نقول لك تسوالات، تقدري ماماك فين عايشه مثلا في ال norte d'Espagne، في le nord فين عايشين مثلا؟ انا ال norte sí. انا بحالك الا كانت في برشلونة نمشي لمدريد، كانت في ويلبا نمشي لالميريا. تيقرا بنتي مزيان. يا انا نصيحه. هزيت حوايجي ومشيت لفرنسا، مشيت عند بابا وجلست عنده شهر ونص، وبحال ما قدرتش، عرفتي، ما قدرتش. لا شوفي، ملي ما قدرتيش سيري لاسبانيا نيت، اسبانيا اسبانيا. إيه. انا مزوقه فيك، ما بعدي كلشي كاتب لك بعدي بعدي يا بنتي بعدي. واللهم نقول للجيران ماما مسكينه ساكنة بعيده، ولا قدامها شي مرة تشنق لك مسكين على الراجل. ها انت قلتي، قالت لك والله تردوا المغرب. Si. الدريه تبي من فكراتكم بواحد الدريه مسكينه طلعت قالت لي ماما كتشنق على راجلي في الشارع، جابته من المغرب وكتديه وكتجيبو وكتقول له يلاه ضربني، بغات تردو للمغرب. راه كاين شي امهات عنصريات، راه كاين شي امهات اقسم بالله تهرب ليهم. انا ما نقدرش ندخل في حرب بيني وبين بنتي على الرجال، على قلة الرجال. كلشي قال لك بعدي، كلشي قال لك بعدي، كلشي قال لك بعدي، وكلشي قال لي عقلت. واحد السايبه اللي كانت كتجر نسيبها من التريكو كتديه وكتجيبو وهو داير يدو اللور، ما قادرش يدير فيها اليد على حساب غتردو للمغرب. نصيحة يا بنتي، نصيحه، هزي راسك من تما وبعدي باش تقدري تعيشي en paix مع راجلك، sinon غتعيشي بحال هكايا. شي مرة غتقرق عليه، راه قلتي شداتو في الزنقة تعرضات له، شي مرة تشنق عليه في شي دوره وتديه للمخزن. نصيحة كنصح، كاين اللي انا ما كنعرف امك ما والو، بعدي راجلك من امك باش ترتاح وهي ترتاح وانت ترتاحي. Sí, es que no vivo en paz. Todos los días. Entonces, por eso te aconsejo, intenta de cambiar el sitio, intenta de mudarte de ahí, mejor para ti. سيري رحلي اللي بلا ما نهضر لك انا بالصبليونيه. Lejos، كلشي كتب لك lejos، كلشي قال لك lejos، كلشي قال cámbiate de ciudad، mejor para ti. وتخيلي وانت قلتي راه شدات راجلي في الزنقة بغات تشنق عليه، وهاد ولد الناس واش جاي يعيش الحياة مع مرته ولا جاي يدابز مع النسيبه يرجع للمغرب تلبق له شي مشكل. كلشي قال لك lejos، قال لك بعدي، كلشي قال لك بعدي، كلشي قال لك بعدي. الله يسهل عليك يا بنتي، هذا ما كان دا يا بنتي. خالتي والله انا كنت مترددة بزاف، ما كنت ما نطلع في ال live، وكنت كنحاول نصيفط لك في الواتساب، نصيفط لك اوديوات، ما عرفتش واش قريتيهم ولا لا. ملي كتكون عندي بنتي، عا باش نشرح لكم، انا عندي الاولويات في حياتي هي ولادي. انا ملي كيكونوا معايا ولادي كندير mode avion، كندير الطيارة وكنعيش الحياة العادية مع ولادي. انا راه كتشوفيني ماشي النهار كله انا في ال social media، انا كنضرب 3 سوايع 4 وكنمشي بحالاتي وكنطيح التيك توك، ما كنبقاش عاقلة على العالم شنو فيه. عرفت خالتي، غير حيت زعما كاين انت تبارك الله ما شاء الله الناس عندك، يعني عندك ناس بزاف كيتفرجوا فيك. دابا شنو المشكل اللي عندك؟ لا ماشي مشكلة بنتي، قولي المشكل اللي عندك اللي. دابا انا ما مجوجاش، دابا مجوجه يلاه 4 شهور باش مجوجه. وعندي 20 عام، راجلي عنده 33 عام. تزوج زواج تقليدي، و يعني تعارفنا واحد 3 شهور يعني عادي وتخطبنا، وهو ما كاينش في المغرب، كاين في واحد البلاصة. صافي تخطبنا وكل شيء، وهو كاع ما كان يعني في الخطوبة. المهم انا مشكلتي بكل اختصار خالتي هو انه يعني فاش زعما كنا مشيت عند العائلة وداك الشيء، يعني هو عنده دارو في المغرب، فاش مشيت شفت شي حوايج يعني صراحة جاوني في شي شكل، يعني ما كنتش معوله عليهم. بحالاش؟ يعني دابا مرات لوسي انا موظفة، يعني هي موظفة، فبحكم انها موظفة يعني دايرين لها واحد القيمة، وهذه حاجة عادية، ولكن خالتي دايرين لها واحد القيمة اللي زايدة على القياس. يعني خالتي انا اللي كنسميها يعني كتجيني بحال عبودية، وكيفرضوا عليا يعني لدرجة ان حماتي وكل شيء كيفرضوا عليا انه حتى انا نقدم ليها نفس داكشي اللي كيقدموا ليها هما. فانا ما هادشي جاني. جاني في شي شكل ما تقبلتوش، وبزاف ديال الحوايج وقعوا وما بغيتش والله خالتي فهميني، ما بغيتش ندخل في التفاصيل، يعني ما بغيتش نقول لك المواقف اللي وقعوا تحديدا. انا اللي بغيت نقول لك يا بنتي، هو دار لك شي حاجة؟ لا. لا، ما دار ليا والو. ايوا. ولكن دابا حنا، ولكن خالتي دابا حنا كاينين في هاد البلاصة اللي قلت لك حنا فيها، وخوه كان هنايا، ويعني وما دار والو في حياته. هو راجلي ما شاء الله، يعني دار واحد الدويره وداكشي، وهادي كيخدم باش يدير شي حاجة ما اكثر، وهما كيقولوا لي لا وغيهبط خوه وكلشي، يعني كيدوروا فيه كيقولوا لي لا غيهبط. انا خالتي ما نكذبش عليك، مادام يعني شفت هذيك الوقيته اللي جلست معاه انا وشفت التصرفات وشفت داكشي كامل، ما كرهتش يعني نبقى بعيدة، ما بغيتش نتحط في ديك ال situation. غير سؤال، راجلك مبزز عليك تمشي لتما؟ اه. عاودتي؟ كيقول لي لا صافي، لا صافي، حنا صافي غنهبطوا بحالاتنا، غادي نهبطوا بحالاتنا، انا باغي نبقى حداهم، باغي نبقى حدا داك الجو ديال العائله. اه، هو باغي يهبط une fois pour toutes، يسكن في المغرب مع la famille ديالو، مع مرت خوه وخوه. اه. قالها لك؟ اه. انت ما باغاش هاد الفكره، ما عندكش هاد الفكره. الا كان راجل خالتي ونص ما نكذبش عليك. راه ما كيهبط يعيش في المغرب، سمعي، ما كيهبط يعيش في المغرب غير اللي راجل الا كان عنده رزقو. هو عنده رزقو، عنده دويرتو وكل شيء، ولكن انا خفت بزاف يعني انه يعني نمشي ونتحط معاهم. وخالتي انا واحد الانسانة اللي عندي غير نيشان، يعني ما عنديش مع شي، يعني كنشوفهم كيديروا شي مواقف انا ما نقدش عليهم خالتي بهذا المعنى. غيكون معك راجلك، ما تكونيش بوحدك، غتغير المساله. راه بوحدك ماشية مع راجلك. خالتي ما نكذبش عليك، راجلي ما عرفتش واش نقول لك مسالم ولا ما عرفتش كيفاش غنقول عليك، يعني ما ماشي كيحشم. دابا الراجل الا كان كيحشم كنديروه حنا بحال خواف، بالعكس كاين الراجل اللي كيحترم، يكون هو مثلا صغر من خوه وكيحترم خوه كبر منه. هذه حاجة زوينه. الراجل اللي تشوفيه كيحترم la famille وكيحترم خوه وكيحترم هذا، ما كتعنيش بانه ما عندوش الشخصيه. دابا شحال من مرة كطلع عندي ولا كتعيط ليا كتقول يا راجلي ما عندوش الشخصيه، ها هي كتبتها نسرين، هذه ما كتعنيش بانه ما عندوش الشخصيه، كيكون انسان مسالم ودرويش وكيعجبو la famille، لان جرب الغربة وعاش بوحديته وعالم به غير سيدي ربي كيفاش جمع الفلوس باش دار ديك الدويره ملك. واش ديك الدار اللي دار هو ملك غتعيشوا كاملين؟ دابا خالتي هما خواتاتو عايشين فيها بحكم انهم يعني خدامين في ديك المدينة اللي فيها دار. يعني انا كان هو كيقول لي انا ما نقدرش انني نقول لخواتاتي يخرجوا من ديك الدار. وباغي يعيشك في ديك الدار اللي فيها خواتاتو وخوتو. يعني لا هبطنا غادي، واخا هي دارو، يعني لا هبطنا غادي نضطروا اننا نعيشوا معاهم. شوفي انا نقول لك بنتي، هذا اختيار. نقدر انا نقول لك شي حاجة ونكذب عليك. الا كان هو اختار يعيش في ديك الدار ولا خايف يخرجهم، وتقدري دابا داكشي اللي كتقولي انت دارو يقدر يجي يخرجهم ما يخرجوش له. واش فهمتيني ولا لا؟ راه هذا هو le problème، راه يقدر يجي يخرج خو يقول له ما خرجش لك. هو كيقول لي انا ما كتجيني في شي اشكال، ما نقدرش. هو خالتي صراحة والله عمرها دار حتى معايا، ولكن خالتي هو يعني حنين، يعني وعز عليه مو وعز عليه خوتو. انا بالعكس، انا والله خالتي الا مو باقا عايشه. وعايشة في ديك الدار؟ لا، هي ما عايشاش في ديك الدار، ولكن كتجي عند بناتها مرة مرة. يعني هذيك بالتعرابي تا بنتي نساي عليك ديك الدار، هو راه دايرها بحال دار الوالدين. هذاك الشيء اللي كاين. انا اللي كنقول لك بنتي، هضري انت وراجلك في هاد الامور، لان هاد الامور هادي راه كتكون ما بين جوج الناس، ما بين الراجل ومرته. هضري معاه قول له انا ما نقدرش، واللهم من دابا ولا تنتريشو انا ومرت خوك وخواتاتك وداك الشيء، انا ما قداش على الركنه. هضري مع راجلك من النهار الاول، راه ماشي عيب تناقشوا مع رجالاتكم. كنقولها. هادي انا راه دارت معاك، كنقولها ليه كيقول لي صافي واخا. دابا المشكلة اللي لاقيها انا شنو؟ كيقول لي صافي واخا، كل نهار كنهضروا في نفس الموضوع، كيقول لي صافي واخا. من بعد اشنو كيطرا؟ كيمشي كيعاود يرجع عندي كيقول لي غنهبطوا للمغرب. خالتي قسما بالله اللي كيقول لي في النهار شي 10 ولا 11 مرة غنهبطوا للمغرب. دابا انت معاه في اوروبا؟ ماشي في اوروبا، في واحد المهم البلاصة. انت معاه في دولة عربيه. آه. هضري معاه نيشان، قول له راه غادي نهبطوا، غادي يردموا لنا العلاقه. حاجة وحده، حملي وديري ولادك بعدا تحت منك، ما ربما يبدل الفكره. خالتي ما بغاش. ما بغاش الولاد؟ ما بغاش، ما عرفتش علاش، ما عرفتش السبب. داير الاحتياطات ديالو صافي. فايت هو déjà marié وعنده الولاد؟ لا لا لا. يقدر يكون بغاك تولدي في المغرب حدا خواتاتو ومرت خوه. هادشي اللي كيقصد. لا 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 دنيا، ماشي الغدر، ماشي فيه الغدر، بغاها تولد يلقى اللي يقابلها. هو متشدد بزاف وباغي يعيش حدا خوتو. هضري مع راجلك، الحوار راه زوين، راه الحوار زوين بنتي. تحاوري مع راجلك، قول له انايا باغا نبقى معاك، واخا تكري ليا في المغرب ما عنديش المشكل، فينا هو المشكل؟ ولكن باش نعيش مع الرقنه، حيت دابا ضروري في الاخر غتريشي انت ومرت خويا الا كانت بغات تحكم عليك ولا خواتاتو. اللهم التقار مزيان، دوي مع راجلك. شكرا جزيلا. عافاك خالتي، شكرا بزاف. الدريه اللي كتبات لا راه ما باغيهاش، ماشي ما باغيهاش، كون ما باغيهاش ما ياخذهاش وما يضربش بها الكاغيط وما يديهاش لدولة عربية معاه. بغاها حتى تهبط المغرب وتولد حدا مرت خوه وخوه، هو متشبت بزاف ب la famille، راه خصها غير تحاور معاه. راه الا لقيتي مع من تعيشي راه علاش لا، ولكن خصك مع من تعيشي وتتعايشين، حيت راه كاين التعايش وكاين المعيشه، راه خصك تعرفي مع من تعايشي. هو دابا مسكين راه واخا بنا ديك الدار وكيقول لها ديالي، راه ما يقدرش يخرج خوه وما يقدرش يخرج خواتاتو للزنقه، هذيك كتسمى الدار ديال العائله، هذا هو le problème. السلام عليكم. السلام. مرحبا بنتي. عندي واحد المشكل وبغيت نستشر معاك. مرحبا. انا مزوجه وعندي جوج وليدات، وعرفت ان الزوج ديالي تيخوني، ولكن ما قلت لي حتى شي حاجه. اشنو قلت في بالي؟ كيفاش مزوجه وعندك جوج ولاد؟ وعرفت ان الزوج ديالي تيخوني. باش عرفتيها؟ بحثتي في التليفون تاني بقشتي؟ ضروري. ضروري. علاش ضروري؟ والاغلبيه طلقتوا، ديك الطيران اللي فيكم راه طلقتوا، راه الطيران اللي فيكم راه طلقتوا، هذاك الطيران الخاوي طلقتوا. على دابا حنايا بواتنا وجدودنا ما كانت كتكون والو، ولكن بنادم كان داير عين شافت عين ما شافت وطولت العشره. مواتنا تزوجوا 50 عام 60 عام مع بواتنا. انا راه je suis contre. تصوروا الدريات انا للدرجة ديالي تكوني كتهضري معايا في التليفون وتنسايه محلول ندير له بالزربه بحال هكا، ما كنبغيش نسمع، ما كنبغيش نعرف، pour éviter les problèmes وباش نشري راحة نفسي. كيعيطوا لي الناس هنايا، اجي خالتي فلان هذاك اللي معلقك، همو شنو سميتها، ها جداتو شنو سميتها، ها المشاكل اللي عنده، ها فين كيعيش. كنقول ما باغاش نعرف وكنبلوكيها pour éviter les problèmes. علاش كتبحثوا؟ انت خدامه؟ لا. عندك شي mandat؟ لا. هو سير اختي، قال لك ولا تحزني، سير اختي شدي الركنه وشدي قلبك وتبقاي تبكي في الركنه باش تجبد حنش. انا vaut mieux عين ما شافت قلب موجع. كتبحثوا بحال زعما غدا عندك ال quatre-quatre حدا الباب غضربي ال contact طق طق تطلق وتهزي ولادك. شوفي لو كانت عندك غير ال mandat وشي دويره وبردات حتى لا قلبتي غتاخدي قرار، وانت راه ما قداش تاخدي قرار وما قداش تهزي جوج دراري. وخلي اختي الدراري ياكلوا، اختي تيغراد باهم. انا كنقولها لكم من القلب ديالي، الشيء اللي ما عندهاش الفرصة وما عندهاش القوة باش تاخذ القرار ما تقلبش، ما تبحتيش. ها انت دابا خرجي تطلقي ما عندي ما ناكل، هزي ولادك ما عندي امي ما تقبلش عليهم، راه خويا مجوج ساكن مع امي في الدار وعنده جوج ولاد كيضربوا ليا ولادي. ما عندكش القرار. ما عندكش القوة باش لاتخاذ القرارات. نقرد اختي تحت راجلي وناكل الخبز. ياك كيبات في دارو؟ كيبات. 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 ايوا شنو بغيتيه ما يباتش؟ بغيتيه ما يباتش في التليفون، خليها في التليفون، حيت الا دويتي غيضرب بها الكاغيط ولا يدير لها جواج فاتحة ويجيبها لك للدار. انا بلاتي، انا مني عرفت ما قلت حتى شي حاجة، انا عارفه وساكته ما قلت حتى شي حاجة. ياك غير في التليفون، ياك غير في التليفون. شفته مباشرة وفي التليفون. مباشرة خرجتي للزنقه وشتي راجلك مع وحده؟ شفته. شنو شتي؟ صدفة كنتي غاده وتلاقيتي راجلك. انا مشيت لواحد البلاصة، انا ما كنتش عارفه انه هو كاين في هذيك البلاصة، انا شفته ولكن مشيت لعنده. بلاتي عافاك نجاوب وحده وانا معاك. مدلوله انت هي اللي مدلوله اللي مصاحبه معاه وكتقولي له رانا كان غير دير لي الكاميرا، ياك ما هضرتي مع مرتك، ياك ما دخلتي لبيت النعاس، بقى ناعس غير في الصاله، راه نتخاصم معاك، رانا كان غير. انت اللي مدلوله. اما هادي مرت الراجل حاضنة على ولادها، كتجيو من اللور، كتجيو حتى العصر وتبغيو تناصروا، كتجيو حتى العصر وتبغيو تحكموا على مرت الراجل. قالت لك وحده لا خالتي، قلت له كسيها ما تظلمهاش، خالتي انا والله الا ظريفة، انا مصاحبه معاه ولكن كنقول له كسيها ما تظلمهاش. انت تقولي له كسي مرتك. انت دابا كتقولي لها مدلوله، مرا صابره على ولادها ماشي مرا مدلوله، مرا مكافحة. راه نهار اللي كيضربوه الحيوط كيلقى عمرته، اما انت راه كتحلبي فيه اللي كتقولي ليها مدلوله. انت مرا صباره اللي ماشي مدلوله. انا صبار وانا شلحه. وفهمتي الحل اللي قلت لك، حيت انت باينة فيك ذكية. شنو قلت لك على الحل؟ حيت دابا راه كاينه وحده مطلقه قالت لي خالتي شنو هو الحل؟ هذه رانيا رجاء، عطيتك الحل اللي سمعتيه. شنو قلت لك؟ شنو قلت لك؟ قلتي لي صبري على وليداتك. صبري على وليداتك وخليه يخدم على ولادو وما تخرجيش بولادو، راه تخرجي طيحي في مكرف منه. وقلت لك واحد الكلمة اخرى، قلت لك لقيتيها في التليفون خليها في التليفون. ماشي. شكرا. فهمتيني ولا لا؟ قلت لك لقيتيها في التليفون خليها في التليفون، حيت الا مشيتي تدويتي من الطوموبيل غادي تجي لدارك، من التليفون غادي تجي لدارك. هادشي علاش انا بغيت نسولك. وكوني ذكية. دابا شنو نقول لكم واحد الكلمات ما كتفهموهمش. علاش الراجل كيمشي مع الصاحبة؟ حيت المراة ملي كتحصلو كيشاطي معاه شي وحده كتبقى تنقر. منين كيهرب الراجل؟ من النقير. اللعب انا contre خطه. اما هي ال contre الخطة؟ ما نقرش انايا، خلي الصاحبة تنقر، اللي تبقى تقول له ياك معاها، ياك خرجتيها، ياك دخلتي لبيت النعاس، ياك هضرتي معاها تصالحتو، ياك. خليها هي اللي تنقر وانت ديري السياسة ديالك. الله يعطيك مصيبة. شو على كلمة كاتب وكيدعمني هذاك الدعم، سير ديه لبلاصه اخرى. كيفاش نبلوكي والديه؟ bloque هذاك الدعم سير ديه عند شي وحده اخرى. فهمتيني يا بنتي؟ نكون انا اللي ضاحكة وما سامعه والو، نكبلو اتاي هكا شربه زماني، امولا داري، بات ولادي، السبع ديال داري، وخليها لي تنقر باش يهرب منها هي. فهماني ولا لا؟ فهماني؟ ميرال قالت لك لا خليها تشتت محلها. لا ميرال، انا بنياتي كيحماقوا عليا حيت ما كنشتتش لهم المحلات. ديما اش كنقول لكم؟ علاش متبعاني نتيا؟ بقاي في دارك، كاين اللي بقاي في دارك. حنا هادشي اللي علمونا والدينا، نشدو في ديورنا وفي رجالاتنا، وما نبقاش نقول على راجلي باش ما يهربش عند الصاحبة. متفقه معايا يلي؟ شكرا. سيري انا راضية على الكايلي. هادشي باش بغاوني الناس. انا ما كنشتتش المحلات، وما نبغيش كما بنتي ما نبغيش تشتت محلات. هاد بنت الناس ما نبغيش تشتت محلها. برافو عليك خديجة سولي، قالت لها كوني سياسية. برافو عليك بنتي.